Bonjour, bonjour. إن شاء الله تكونوا بيان بخير عليكم. افونسي شويه. نورمالمون كاينه اون بون نوفيل. نورمالمون 50% عندكم لي زيكزامان حتى ل 28 ماشي لو 21. هذه حاجه مليحه بعدا اللي مازال ما كملوش يزيدوا ريفيزيو شويه. سينو الا عندكم دي زيكزامان تاع لي زاني باسي تصيفطوهم لنا نشوفوا كيفاش نديروا لهم لا سوليوشن كامل. بوتيتر يطيحوا لكم كيفهم، وان شاء الله تجيبوا دي بون نوت وانا راني متفائله فيكم خير كبير باش تجيبوا علامات شابه، وعلاش ما تجيبوش 20 و19 ان شاء الله كيما اليوم تصيفطوا لي ميساج وتفرحوني بلي نوت نتاعكم. بون اليوم نمشيو نديرو لا سيري نتاع لي ليبيد. كما راكم عارفين لا سيري ما فيهاش كوريكسيون. كيما فيهاش الكوريكسيون كاين شي صوالح تقدروا تجبدوهم من الكور، وكاين شي صوالح اللي الفو انا ندور عليهم سما ولا نكونتاكتي البروف، ولا هي سما جوست خصني فيهم شويه وقت باش نديرهم لكم. هي بصح كاينه عفايس ديريكتومون تحفظوهم تجبروهم. نبديو مع باغ اكزومبل اكزرسيس نيميرو 1 غادي يهضرنا على لي ستركتور des acides gras. Première question, on représenter les composés notés C16 0, C18 1 delta 9, C18 2 delta 9 et 12. هادو فين نعرفوهم واش هي هاد السي واش هي هاد الان واش هي هاد الاخر. نمشيو للكور. الكور عندكم ساهل تقدوا في ليله تكملوا معاه. انا ما درت لكمش الريزومي تاع الكور وما عاودتش ترجمت لكم بويسك قلتوا لي ما كاش الوقت كامل. هنا نعطيكم لي ديفينيسيون تاع واش هما لي زورغانيك انيزوليبل، وتمشيو تاع واش هما هاد لي ليبيد واش هما هاد لي زاسيد غرا ومين جايين ما جاي هاد لو تيرمو كامل. صح هادو شغل دي ديفينيسيون تقدروا ترجموهم فاسيلمون. تبغوا تحفظوهم تبغوا ما تحفظوهمش شو الا البروف تاعكم قال لكم كاين ان كيسيون دو كور غادي تحفظوهم. الا قال لكم ما كاش كيسيون دي كور جوست دي زيكزارسيس غادي تحلوا جوست لا سيري. المهم هادو هما لي بارتي اللي عندكم تطلعوا عليهم تدوا عليهم معلومات ولا ترجموهم وتخلوهم عندكم. هذه ستركتور تاع لي زاسيد غرا، يعني كاش تعرف ان اسيد غادي تجبر فيه هذاك سي او اش فونكسيون كربونيل كربو اكسيليك. وعندنا هي هذه هي الفونكسيون كاربوكسيليك، وعندكم هذه منها هي لا شين كوردوني الفاتيك. غادي تشوفوا هنايا تشوفوا الستركتور، وهنا المونو انساتوراسيون انساتوري، وهنا البولي انساتوري. هذه هنا في الساتوري ما عندكش دوبل ليزون، في الساتوري ما كاش دوبل ليزون. هنايا في المونو انساتوري هي اون دوبل ليزون. هذيك مونو يعني واحد، كما نتوما تقولوا نديروا تي بي مونوم ولا بينوم. بينوم يعني زوج، مونوم واحد. هنا عندنا بولي متعدد، غادي تجينا بولي انساتوري يعني فيه بلو دان دوبل دون دوبل ليزون، فيها بزاف تاع لي ليزون. دونك نجيو لهنايا غادي تجبروا لي زاسيد غرا ساتوري. من بعد غادي يعطيكم لو نومونكلاتور. عطانا هادي عطاكم الان هو لانديك كو لاسيد غرا اي نورمال شين نون برونشي. الان سي هي نومبر دو كربون، و ان انديك كو لا شين اي ساتوري. صح هذا باش تخرجوا باللي لو سيمبول سي ان 0 انديك كو لا شين اي ساتوري. وهنا le nom courant rappelle son origine. هذه هي لا بارتي اللي عليها العمدة. هنايا عطانا C4 0 C6 0 C8 0 C10 0 C12 0 C14 0 C16 0 C18 0. دروك هنا واش عطانا لو نون اوزيال، وعطانا لا نومونكلاتور شيميك باردون، وعطانا لا نومونكلاتور فيزيولوجيك، وعطانا الفورمول شيميك سيمي ديفلوبي. واش هو الفرق بين ديفلوبي و سيمي ديفلوبي؟ الفرق بيناتهم هو انه هذا هنا هاد الاعداد
هذه ماذا تعني لي بلي مثلا عندي H3C، عندي CH2 زوج مرات، هاد الزوج اللي هنا يعني عندي زوج مرات، ومن بعد تجيني COOH، هادو هنا متكرر 4 تاع المرات 6 تاع المرات. هادي شغل باش ما تكتبهاش طويله، باش تختصر الوقت تختصر الاخر. درك الا قال لكم سيمي ديفلوبي غادي تكتبوها بهذا الشكل كما راها، وتحفظوا لكل وحده نتاعها. هادو شغل ينحفظوا، ما فيهاش الخشي يطيح لكم يطيح لكم منهم. هي غادي تجيني هادو هاك. نتوما قال لكم فورمول شيميك ديفلوبي، غادي تكتبوا هادي زوج مرات CH2 عاود شرطه عاود CH2 عاود COOH، عاود هادي تكتبوها 4 تاع المرات، هادي 6 هادي 8 هادي 10 هادي 12 هادي 14 هادي 16. دوك حنايا نمشيو نشوفوا المطلوب في لا سيري واسم هو اي سي. عندنا هنا قالنا سي 16 0 سي 16 0 ها هو، ها هي لا فورمول شيميك تاعو، وهو ها هو. وهنا عندي اسيد هكساديكانويك، وعندنا سي لو نون اوزيال تاعو المستعمل لاسيد بالماتيك. سي ان اسيد بالماتيك، يعني كي يعطيك سي 16 0 غادي تقول له سي ان اسيد بالماتيك. دوك شوفوا معايا، هذه هنا سي الكربون، هذه 16 عدد الكربونات، وهذه هنايا زيرو يعني ما عنديش دوبل ليزون، يعني ما عنديش دوبل ليزون. فوالا. درك واش بقاتنا سي 18 1 دلتا 9 و سي 18 2 دلتا 9 12. هذه واش تعني بلي عندي 18 كربون، عندي دوبل ليزون وحده فين في ليزون نيميرو 9 مع 10 غادي تجيني في الكربون نيميرو 9. هنا غادي تجيني سي 18 بصح عندها شحال من لي دوبل ليزون؟ زوج، عندي زوج دوبل ليزون، عندي في 9 وفي 12. نمشيو نشوفو هنايا في لي دوبل ليزون تاعنا فين راهم. هادو هنا صح لي ستركتور، ها هي هنا شوفوا. هذه هنايا كيفاش يسميو؟ قال لك سي هي لو نومبر دو كربون، والان اللي غادي تجي مور سي كيما سي 16 هي عدد الكربونات نومبر دو كربون، والاكس شوفوا هنا الاكس راها قبل الدلتا، ها هي هنا هاد الاكس قبل الدلتا تقولنا بلي هذاك لو نومبر دو دوبل ليزون، شحال عندي من دوبل ليزون. والدلتا تعني لي دوبل ليزون، والام والان والاو اللي راهم هنايا في الاس في البويسونس تعني شحال عند ماشي شحال، شغل البلاصه اللي راه فيها الدوبل ليزون، البلاصه اللي راه عندي فيها الدوبل ليزون. مثلا كيما هذه هنايا درك هذه الفرق بين الاوميغا وبين الدلتا، انه الدلتا غادي تجيو منا وتحسبوا لي كربون، والاوميغا غادي تجيو منا وتحسبوا لي كربون. هنايا راه داير لكم هنا لانساتوراسيون 3، وعندك هنايا نومبر دو كربون 18، وعندك البوزيسيون دو لا بروميير انساتوراسيون ا بارتير دو ميثيل تيرمينال. هيا وغادي نجيو لهنايا، ها هي مثلا هذا هنايا راه يشرح لنا غادي هذه هي السلسله نتاعنا، هذا لو سي 18. هنا عندنا ان اوميغا 9، شو الاوميغا نحسبو منه نبديو هذا لو كربون نيميرو 1 2 3 الى اخره حتى نوصلوا بلي هذا لو كربون نيميرو 18. عاود في الدالتا من تحسبوا منه تجي 1 2 3 حتى توصلوا لهنا 18. درك في هذه الحاله نتاع سي 18 عندنا الان اوميغا 9 غير هي الان دلتا 9 طاحوا لي نفسهم في الكربون، هذه نيميرو 9 في الحساب. باش تقولي لي طاحوا في نفس الكربون، لا في الحساب هذا 1 2 3 حتى يوصل لهنايا 9 عندها الدوبل ليزون، وهذا اللي منا حتى يجي لهنا وعنده الدوبل ليزون. درك هنايا مثلا في الساز ما غاديش يطيحوا لي كيف هنا غادي الدوبل ليزون تكون عندي في السبعة، وهنا الدوبل ليزون غادي تطيح لي في 9. ونبداو نحسبوا منا الكربون نيميرو 1 ونمشيو حتى نجبروا بلي عندنا دوبل ليزون في 9، وهذا تاع الاوميغا نجيو من هاد الجهه ونحسبوا حتى نجبروا بلي الدوبل ليزون راها عندي في النيميرو 7. صح لو سي و لو 30 كنا شفناهم ميم في لي غليسيد.
عندنا هادي كيما الاخرى، هادي عاود تنحفظ. عندكم هنايا سي 16 ان 9 دلتا 9، عندكم سي 18 ان دلتا 9، عندكم سي 18 2 دلتا 9 12، وعندكم سي 18 3 دلتا 9 12 15. شحال ما كانت عندي هنايا واحد ولا زوج ولا ثلاثة غادي نجبر قدها هنايا. شوفوا زوج ها هي عندي 9 و 12، وهنايا الواحد عندي 9، وهنايا عندي 3 9 و 12 والاخر تجيني 4 نجبر 4 الفوق. ها هادي 4 وعندي واحد زوج 3 4 5 و 8 11 و 14. درك هادو هما غادي تجبروهم هنايا. درك غادي تجبروا اللي تجي كيفهم كيما نقولوا الاوميغا تاعنا كش غادي تجي. ها وادي درك حنايا مثلا دلتا 9 غادي يجيني اوميغا 9، غادي تكون عندي 2 دلتا 9 12 غادي تجيني هي اوميغا 6 الى اخره. غادي تجي كيما هكا تنكتب لي. هذه عاود تنحفظ، هذه بالسيف تحفظوها باش تجبدوا الاخر تاعكم. فوالا دونك صح هكا لي لا ناتور بيوشيميك ديكومبوزي، يعني غادي تسميوهم، غادي تسميو لا ناتور، غادي تسميو. درك غادي تجيو هنايا سي كومبوزي سونتيل بولير، غادي نقولوا نو هادو ماشي بولير. درك تبقى لكم البارتي الاخرى باش ما يجيكمش الفيديو ان شاء الله طويل، نديرها لكم ابري سو فيديو ان شاء الله.